حنا bureau d'études الحاج. تعمل. يا سي علي، déjà انت راك خارج هنايا. لا لا، مش خارج. اما عندك l'acte. عندك الدولة تعوض لك. جينا نضربوا خويا. الضربة ما جبت روحك. ما شاء الله، وداير يدي في جيبو السيد مش لا، تحوسني من عيط. عيط من دارك هذه. ايه داري، ماشي داري. دار خوالك. داري داري، واش داري يما. صح فطوركم. باليسترو، كاينه ملاحظة remarquيناها: كل ما نتعمقوا في الجزائر العميقة نصيبوا واحد الاخلاق، واحد الطيبه، واحد يعني عند المجتمع الجزائري. المهم ما نكثرش عليكم بزاف، الشيء هذا تعرفوه. في باليسترو رحنا بالكاز وما نطولش عليكم، مباشرة هيا روح. عليكم السلام ورحمة الله. الله يعاونكم. حمودك خويا، بس خير. حنا bureau d'études الحاج. تعمل. نديروا دراسه، كاينه طريق انا حجوز. طريق. طريق تعرض هنا عندنا، نحيو الشجرة هذوما، كاين élargissement هنا تاع طريق، عندنا طريق راح تعرض. نعم ايه. تعرض وين هي؟ ما ولا لا منا، هي تعرض منا، تعرض منا. منا وين تعرض؟ راح نحيو الشجرة هذوما و جاي لهنايا هكذا. السلام عليكم، صباح الخير. صباح الخير. لا كيلو مازال ما كيلناش الحاج. حاج خلينا نخدم الله يسترك. احنا مكتب دراسات، بعثونا نديروا دراسة. راح نبداو بالشجر. هذه الشجرة، هذو خمس شجرات هذو باش يعرضوا الحالة، وهذا الاخر تاعك هذه. هذا الدروج هذو راح ينقلعوا باش تعرف الطريق. ها؟ شكون؟ صاحبي؟ ولا لا. انا خدام هون معلم. كيف نحترموه الحاج؟ على انواع الراس. احنا كيلو برك هذا المعلم هضر معاه. هاي شوف، هاي شوف. انت وين راح؟ كيف راح دقيقة نقول لك حاجة الحاج، دقيقة برك نركب l'appareil نقصر معاك نفهمك مليح. صح. هكذا. كاش مشكل كاع. تعرض على حساب، تعرف على حسابي انا تعرض. كيف يسموك الحاج؟ ها؟ كيف يسموك؟ انا اسمي؟ ايه. علي. علي كيفاش nom de famille؟ على بالك. انا عامل الحاج؟ فهم اخوتي، فهمني. معليش فهمني. شوف هذا الشجر هذا ان شاء الله هذا نحيو الشجر. نحيو هذا الشجر هذوما نحيوهم. كما كاين décapage يحبط لهنايا. كاين décapage شحال يهبط؟ انا هذيك الخطرة جا كي السيد قال لي يجبدوا لك متر. وين يجبدوه؟ يجبدوه هكذا متر. اي بصح هذاك غلط، هذاك بالحساب ما داوش الحساب. صافي دير على حسابي انا. بصح ماشي حنايا، ماشي حنايا. حنا خدامين الحاج. لا خدام ولا ماشي خدام؟ اخويا تسمع؟ انا نسمع بصح عنده خدام. على بالي c'est normal تمد الحق لباباك، c'est normal. الله يبارك فيك. انت تخيل انت انا خدام وانت يا ترابط. لا لا بصح حنايا شوف ربي يعاونك. هاي استنى نتخيل انا رزقي لازم نبكي عليه. انا شوف خويا، انا راني نتخيل اي روح بلي هذا الطراب هذا تاعي انا. وجدوا ولا يديروا الحساب بكيلو. انا ما نعطلهمش، خليهم يخدموا الدولة. كيفاش تخليهم يخدموا على حسابي انا؟ الحاج الدولة كي تسحق حاجة. يا سي علي، déjà انت راك خارج هنايا. لا لا مش خارج. اما عندك l'acte. عندك الدولة تعوض لك. لا انا ما تعوضنيش. لا لا هكذا ما تكيلش. الله خويا. الله يسترك، حنا خدامين. الله يبارك فيك. باش تعرض لنا بقهوه ولا جاي؟ لا لا انا لا ديري بلادي، لا ديري بلادي والله ما تكيلش. نديروا دراسة. صاحبي بالك تعقل في المشروع على بالك. دراسة دراسة. صلي نديروا دراسة ونروحوا هنا. لا لا دير دراسة. رانا خدامين يا الحاج حنا علاه. لا خويا يا خويا هاك. روح دير دراسة. خوك هذا الحاج. تقول لي هذا راك حالك. بصح ما تقلقش، اسمع الحاج، ما تقلقش، بصح ما تقلقش برك. انا لا ديري. انا على بالي، لا لا ماشي بالسيف، لا لا، هو يحبس فينا بالسيف، ماشي زعما ما تقلقش. حبك حنا ماهيش نقول لك حاجه. شوف الحال، شوف الاخ. شوف اللي كي قلت له، قال لي يجبد متر. العزيز. قال لي يجبد متر. بصح ما تقلقش يا الحاج. تقلق كيف ديري بلادي. لا لا، هضر بلا عقل برك، هضر بلا عقل نفهمو وتفهم. صح، بارك الله فيك. حنايا دوكا عندنا مشروع لهنايا. هذا خوك ولا واش يجيك؟ هذا عمي. الله يبارك، خوك هذا. يا شيخ. الله يبارك، راكم فاميليا، رانا طحنا في فاميليا، الله يبارك. شوف، حنا عندنا étude نديرو، هذا ما كان. دقيقة دقيقه، الشجرة الشجره. ماناش راح نريبوا اليوم ولا، حنا جبنا الماشينه باش نبداو نحيو في الشجره. تشوف الماشينه كاين كلش واجد باش نبداو نحيو في الشجره. بلادي ما تكيش ديري بلادي وما تقول لي تقول لي نقدرك، لا لا روح في. حنا ضياف عندك. مرحبا، تزيد ديري بلادي. ما ديناش، حنا نديروا الدراسه. لا لا، ديري معايا كي دير دراسه. صح، صلي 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 على النبي، صلي على النبي. حنا لا كثرنا نقلعوا الشجره، لا كثرنا، وهذا التروطوار هذا ما كان. لا التروطوار صافي انا لا لا. شوف، انا اللي كي الاول قال لي متر. خليني نقول لك واحد الكلمه، صلي على النبي عليه الصلاة والسلام. شوف، هما على بالكم معولين يزيدوا يعرضوا كاع الجيران. حنا درنا في الدراسه، قلنا لهم نحوا غير الشجره. وانا هضر معايا اللي كي الاول قال لي شوف، قال لي نحو السلطة هذه، قال لي يجبدوا متر من القطرون. يا داروا في حالهم كي داروا، المدير تاع الاشغال العمومية تاع بويره بدل كاع رايو. رايو ديري بلادي. ما دالكش بلادك. لا لا ديري بلادي. يعطوك التعويض. قال لي التعويض. التعويض يعطوك. يا وانا خليت هذا نحبس به. تولي باليسترو. إيه. ما تكسرش راسك، حنا نوقفوا معاك. لا لا ما لا لا كي تكيل انت يا ودي كواغطك، من بعد تقول لي انا كي تكيل لهم حنا تعطي لهم كواغط واش خدمت، ومن بعد انت تروح. الكاشير عندي، الكاشير، اسمع اسمع اسمعني اسمعني يا بابا، يا بابا اسمعني نهضر معاك. الكاشير عندي، هضر معايا انا. انت مالك كي قلتي هذاك. لا لا، انا ندبر، انا ندبر. هو لا لا ما تدبرش. شوف فوصل. واش تقول لي واش ندير؟ متر. صح، شدي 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 هنا، شدي على الطريق، شدي على الطريق، شدي على الطريق، شد. زيد avancer نا متر. اروح يا اروح، انت ماكش فاهم كيفاش رانا نتراسي. اروح اروح يا اروح، دوك نفهمك. اروح هنا، شد لي خويا، شد لي العزيز، شد لي هنا، شد لي، شد لي، شو هنا، شد لي هنا، شد لي يا بابا، خذ رايك. يا خويا دوك يجي مبارك تفهموا. انا كي يجي مبارك هضر معاه. Oui. اسمع خوك، كي يجي مبارك ما يهضرش معاه هكذا، مبارك هكذا يجي المعلم وهضر. كيف يا انا تحقرني، انا حقرتني. دوك يجي المعلم مبارك هضر معاه. دوك يجي تولي بدل كاع الهضرة. كيفاش؟ بدل كاع الهضرة. انا حقرتني، انا حقرتني، حقرتني حقرتني حقرتني. انتم اللي حقرتوا. لا لا، او جاي مبارك واحد كيما او جاي مبارك المعلم. مبارك هذا ريب ديار للناس يا سي محمد، ريب لهم ديار. كي تشوفو تروح تهرب كاع. دوك يجي كي تشوفو تهرب، انا ما نهربش. اخويا انا خدام عنده يخلصني وعلى بالي واش يدير. شحال من واحد ريب له دارو خلاص كي يجي وقابزين كيما انت، الناس tranquille كيما والله ما درنا ليهم. اسمعني مليح هكذا اسمعني، شوف انا تضرب يدك تخسر ولكن ما زيد t'avancer، راني نقول لك حاجة اخرى. ماشي هي. عمي علي، شد شوف شد شوف شوف عمي علي، اكس غتشوف عبوسك عمي علي. اخمس معاه. قبيلي ما نهضرش قبيلي. عمي علي، عمي علي، عمي علي، حنايا هبط كارو هبط. حنا قناة النهار درنا لك caméra cachée. وليت اختك قاري وليت. قناة النهار ولا غير في المستوى. ان شاء الله ربي يحفظكم. امين امين يا رب. والقناة هذه يعني قناة يحبوها كاع الجزائريين. واش تقول لهم بمناسبة شهر رمضان؟ وشهر رمضان ان شاء الله، ان شاء الله نعقبوه في الهنا، ان شاء الله ربي يتقبل منا ان شاء الله، ويتقبل من الشعب الجزائري، وان شاء الله ربي يحفظ لنا بلادنا ويحفظ، وان شاء الله يعني يدير فينا الخير الكل، ونسعاو ونديروا في اليد اليد ونبنوا بلادنا، خاطر بلادنا ما عندهاش غيرها. كالعادة دائما تتختم الحية بالكاطو بالضيافه بالكرم، اللهم صل على النبي. ناس باليسترو صحفتوا لكم pour la deuxième fois. من باليسترو وين نروحوا تكفى؟ وين نروحوا؟ لغواط. ولغواط واش فيها؟ رحنا للدار تاع شاف الدايرة. ما نطولش عليكم، شوفوا واش راه يستنى فيكم في لغواط. فهمك حبتوا لي كيما حنا تخدم معنا ولا؟ لا لا لا، نخدم معنا داري بالسيف. ماشي دخلت لنا في ال 18. لا دير لي عاد حياتي وتقول لي دور. يا الحاج جايب نفاس، يا الحاج جايب نفاس. يا ودي كنت نخدم قدامك شفت. دخلنا لك للدار الحاجة. والله ما ديرها تحطها. هيا يلا. لا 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 ما تمس بطيء. لا لا يرحم والديك والله العظيم. بالفاس. انا جبت الفاس، لا نخدم فيه تقول لي جبت الفاس. ها الفاس. هاي هاي وين درنا. هيا صحة سحوركم وغدوه نتلاقاو ان شاء الله في لغوه.